Ils ont bien joué, mieux que nous aujourd'hui. كلشي مبروك pour la victoire. وان شاء الله on va pas baisser les bras. المقابلة كما شفتوها فاتت، نشكر عين طاية على الفوز هذا ونهنيهم على الفوز هذايا. كانت روح رياضية مليحة في المقابلة هذه، واليوم كما يقال لك كانوا خير منا في الميدان. وهذا هو كان انا الحاجة اللي فرحت بها انه كان fair-play، كانت روح قتالية داخل الميدان. دينيغ مبروك في الماتش في عين طايا. C'était un match كي قالنا كان 100%. عين طايا ils ont bien joué. Les joueurs ils sont donnés à fond, mais par rapport à الماتش يسبر عين طايا لعبنا اخير. Ils méritent largement يعني, cette victoire parce qu'ils étaient présents à 100% pendant le match. Ça fait 15 jours وانا 15 يوم وانا préparer في هذا الفريق. شفتهم شحال من خطره في يلعبوا parce que رحت فيلميت وفيزيونيناهم انا ولاعبين تاعنا، قرينا بزاف، قرينا مليح الفريق الخصم، والحمد لله بالعمل ما تقدر غير تفوز ودير حاجة بزاف. الحمد لله ربي وفقنا وانتصرنا في هذه المقابله، وهذا طول العام وحنا نخدموا، والحمد لله الخدمة تاعنا ما راحتش هكذاك، وحنا نشكروا فريق القصر على حسن الضيافة.